مساء الخير يا حبايب قلبي، ازيكم عاملين ايه؟ النهارده هنعمل وجبه خفيفه مع بعض. هنعمل كفته الفراخ، ودي مكوناتها بسيطه قوي. بصل، بقدونس، الطبق البعيد اللي في الركن البعيد الهادي ده جزرايه، 600 جرام من الفراخ مفرومه، 3 معالق دقيق، بهارات، فلفل اسمر، ملح، بيكربو كربو انا اسفه بيكنج باودر، بهارات فراخ، معلقه بصل باودر ومعلقه توم باودر. بصوا حبايبي، انا ضربت البصل دول، كانوا حوالي 3 بصلات صغيرين، وحطيتهم في مصفى لازم يتصفوا، لان ما ينفعش تحطي البصل على الفراخ وهو فيه ميه، لازم تصفيه. حطيت البهارات، نزلت بالبهارات اللي انا قلت لكم عليها، وقلبتها كويس مع الفراخ. الفراخ دي كانت يعني متنشفه بعد ما اتغسلت، ومتنشفه ومضروبه في الكبه. ضرب الفراخ سهل جدا على فكرة، بس تقطعيه قبل ما تحطيه في الكبة. بعد ما حطيت البهارات حطيت الجزر وحطيت البقدونس، دول حزمتين، يعني اتنين حزمة بقدونس، بس الورق ما تاخديش حاجة من العيدان خالص. تمام. وقلبتها. معلومة عايزة اقولها لكم برضو، انا فرمت حتة دهن صغيرة، بس يمكن هي معلش ما كانتش باينة، فانا برضو بذكركم بيها. انتي لو مش عايزة تحطي دهن، ممكن تعملي ميكس ما بين الوراك وما بين الصدور، لان الصدور عادة بتبقى، حتى لما بتيجي تعملي دايت الدكتور يقولك تاكلي صدور، ما بيبقاش فيها نسبة دهن خالص. بعد ما اتأكدت ان البصل اتصفى خالص من المية بتاعته، انا حطيته وهعيد تقليبها تاني. وبعد كده خدتها تاني، ضربتها في الكبة مرة تانية علشان تنعم. تمام. بصوا، انا كل الحاجات دي كلها ما كنتش حطيت الدقيق. طبعا وانتي بتشكلي الفراخ يستحب ان انتي تدهني ايديكي زيت، لان هي الفراخ شوية بتلزق في ايديكي فهتضايقك في التشكيل. تمام يا حبايبي. طبعا الاكله دي اكله حلوه قوي والولاد بيحبوها، ممكن تعملي لهم سندوتشات تحسسيهم ان انتي في المطعم، جايبه لهم اكل من المطعم. بصوا، انا حطيت الفراخ اتشمعت حوالي ساعتين في التلاجة، على رف التلاجة. دلوقتي انا خدت ميه البصل، انتي طبعا هتستفيدي بيها، حطيت عليها معلقتين كاتشب، وانتوا هتشوفوا دلوقتي انا هعمل بيها ايه. دلوقتي طبعا هشكلها. شوفي انتي لو بتحبي الكفته تبقى رفيعه، ده حاجه ترجع لك انتي ولذوقك. انا قلت يعني ان انا تبقى اعملها وجبه حلوه، فعملت عملته مقلبش شويه. تمام. طبعا انت ممكن تعمليها مع مكرونه، تعمليها مع بطاطس محمره زي ما انا عملت. انا دلوقتي جبت الصينيه بتاعتي ودهنتها، حطيت فيها ورق الزبده ودهنت ورق الزبده. ممكن يقولك ورق الزبده بيدهن، ورق الزبده كمان ما بقاش عنده ضمير، يعني ممكن بيلزق في الحاجه، فيستحب ان احنا اصلا ندهنه. دلوقتي انا بصبع الكفته. بصوا يا جماعه، انا عملت هنا ست اسياخ، ودهنتها طبعا، سيختها ودهنتها بمية البصل، وحطيتها في الفرن وطلعتها وعملتها تاني بالفرشة بنفس المية. واتمنى ان هي تعجبكم، وبالهنا والشفا ان شاء الله لما تعملوها، ويا رب اكون افدتكم. سلام عليكم.